justement العباد قاعدين يرجعوا معناتها tout ce qui est bio, tout ce qui est عربي زاده خاطر c'est bien pour la peau, c'est mieux que les produits معناتها chimiques وكل. Donc voilà. L'association elle vient de naître depuis 3-4 mois. C'est une idée, حبينا نقرب شويه لبعضنا les professionnels, قلنا pourquoi pas créer une entité de cadre associatif اللي باش تقرب les professionnels لبعضهم. نعرفوا بعضنا بالتليفونات بالزيميل mais physiquement on se connaît même pas. ونجموا حتى كيف نقربوا لبعضنا كيما في اوكازيون سهريه كيما الليله نتقابلوا بعضنا des échanges de cartes physiques, des échanges d'idées, des autocritiques ما بين بعضنا, des échanges d'idées ومقترحات جديده. Donc c'est pour le bien du marketing, c'est pour le bien de la pub, surtout في شهر رمضان تعرفوا البوب تطلع للبيك نتاعها. دونك هذاك علاش حبينا وحتى الكونكورونس باهيه لها هي وسي بيان بور لونتيتي, سي بيان بور لونتربريز, سي بيان بور لو كونسوماتور. وي اذا كان نعملوا اناليز كومباراتيف من ال5-6 سنين التالي حتى كشي للسنه باش نلقاو بيان سور ان اكسبلوزيون معناتها اون تيرم دو بودجي بوبليسيتير. بيان سور قاعد يتفرق ما بين التلفزه لي راديو لا بريس لافيشاج اوربان. دونك سي تو افي نورمال حسب الكادر ايكونوميك الموجوده في البلاد. اون فيان دو سورتير من ريفولوسيون, سي تو افي كومبريهنسيف كون مادامنا اون اكزيست سي ديجا با مال, سورتو افيك لي بودجي كولوسال اللي موجود, اللي بري كيما شهر رمضان كي غرام با 50% ريان كو كلمه رمضان برك مثال في التلفز واللي راديو كل شيء. دونك الحمد لله on essaie de résister, on essaie d'innover, on essaie d'inventer quelque chose de nouveau. Même chez classique, surtout le tapage, la quantité, il faut être différent par rapport aux autres pour la création de la mémorisation de la marque عند consommateur. C'est très important, il faut innover. Même je dis du classique, sinon je les تخمة perception négative عند consommateur. يولي ديما تجي pub طف il zappe. Donc احنا نحبوا البوب, نحبوا الكونسوماتور يخلط باش يعمل comportement d'achat. Voilà. بربي باش نسألك سؤال واضح هو concernant justement les sociétés qui font le sondage au niveau audience. Croyez-vous que réellement c'est réel ce qu'ils donnent? Approximativement oui, mais bon quand même on doit donner un peu de confiance للجماعة هذوما اللي تابعين. والحقيقة فما qui sont sérieux, فما qui ne sont pas sérieux, فما des rumeurs اللي تقول, فما اللي معناتها du n'importe quoi وكل شيء, mais واللي عندهم des idées على des marques مسبقة, وفما اللي خرج حتى إشاعات نتاع كونه la marque elle doit payer le paquet باش تطلع هي في السونداج الأولاني. mais on doit avoir un esprit positif avec une ambiance saine. من باش نبداو خاطر سينو انا بدي حتى كيف في سبوت دو بوب نقول لك اجا وعندك 50% افيك لا كاليتي دو طون تولي ما عادش تثق فيا, ما عادش نثق في السونتاج, ما عادش تثق في لا مارك, ما عادش تثق في التلفزه وكيكا تو لو كرينو تومبالو. والله شركه مختصه في عالم الاشهار عن طريق الانترنت, معروفه في تونس, تنشط على الساحه منذ 2005 ومعروفه خاصه على المستوى الاوروبي. عندنا برشا علاقات مع شركات اوروبيه نتلاقوا بالاشهار نتاعها. والله تونس المشهد الاعلامي اللي هو جزء كبير من التسويق والاشهار تطور برشا اذاعات, برشا تلفازات, برشا صحف كذلك, برشا اسبوعيات, برشا يوميات. الانترنت استعمال جيد جدا حاليا في فيسبوك, قرابه 3 ملايين تونسي على الفيسبوك. لذلك من نرى مقارنه بالشعب بالسكان في تونس انه الاودينس متوفره. معناها عندنا لي ميديا وعندنا الاودينس موجوده. بالطبيعه الاشكاليه في تونس هي احصائيات اكثر مني اودينس, معناها كل احصائيات شويه مختلفه شويه, لكن هذا ما يمنعش ان احنا ابلوس او موان الاحصاء من كيلكو بورسونتاج. الاذاعات الناجحه معروفه, والتلفز المعروفه الناجحه معروفه, واليوميات الناجحه معروفه كيف. L'association est née dernièrement. L'association est dédiée aux professionnels du marketing dans tous les secteurs. Qui ont tous les secteurs, que ce soit dans la publicité, ou dans l'agroalimentaire, ou dans le tourisme. Tous les marketeurs, ils sont présents dans des entreprises ou dans Witla. On va essayer de les ramener dans l'association pour nous donner plus de valeur للماركتينغ في تونس. في تونس نجم نقولوا la publicité on peut pas la comparer لبرا. لي ميديا نتاعنا كيما تعرف من بعد لو 14 جانفي تحلت شويه, ولاو عندنا اكثر دي راديو, اكثر دي تيلي. هذه حاجه باهيه لتونس. بون لي رابور ولي ستاتستيك الحقيقه بيرسونيلمون اني ما نامنش بهم. علاش؟ خاطر اون بو با نخرجوا دي ستاتستيك على 2000 ولا 3000 عبد, سي توجور مينيم.
ابخي حاجه باهيه ولا خايبه انا نراها حاجه باهيه سورتو احنا لي اجونس تعاوننا برشا باش نعطيو دي سوليسيون اكثر للكليون وسورتو اللي متفرج يلقى روحه في كل بلاصه معناتها كو سوا في راديو باش يسمع يلقى روحه في الراديو فلانه ولا في التلفزه يلقى روحه في التلفزه هذيك. لا ديرنيير كومباني ان شاء الله مش تكون لا ديرنيير كومباني دونك احنا مازلنا نبداو في سي فو فولي اون سكي كونسيرن لا بوبليسيتي في سيكام بدينا من عام 2009 الحمد لله يا ربي بون السنه نجحنا عملنا ان تو دو ميموريزاسيون الحمد لله صرفنا اما ما صرفناش كيما بوكو دو غراند مارك معناها اوني في لي بودجي بريسك ان ديزيام دي زوتر مارك كو سوا مش لازم نسميو دون لي زوتر سيكتور الحمد لله فرحانين اللي نجحنا واللي وصلنا للتو دو ميموريزاسيون اللي وصلنا له. والله كان باش ندخلوا معناها في حكايه الخلل في بعض الشركات موضوع كبير برشا سليم معناها الحقيقه. السنه الحاجه الوحيده اللي نجموا اللي صعبت علينا احنا ان طونكو ماركتور هي حكايه اللي الحقيقه فما ديفيرسيفيكاسيون دي زيميسيون معناها الحمد لله انا نتصور اللي فما اون ريشيس نتاع لي زيميسيون في تونس معناها سنه تي دبل في تي مثلا ان طونكو شين انا بيرسونيلمون ما كنتش نسمع بها معناها سمعت بها بالاوديمات معناها سمعت بها بالاودينس اللي وصلت لها دونك اليوم فما تي دبل في تي فاجأتنا معناها بالاودينس نتاعها فاجأتنا معناها ان طونكو ماركتور فاجأتني انا فما دوطخ معناها فما مستنسين نعديو في الوطنيه نعديو في معناها في حنبال ونبداو نختاروا شنو هما لي زيميسيون تبارك الله السنه معناها الوطنيه مش باش نعمل بيبليسيتي انا لي شين معناها بريفي اما ابدعوا السنه ابدعوا لي شين بريفي ابدعوا من غير ما نذكر الاسماء دونك السنه معناها اون ايتي اوبليجي باش نصرفوا راهو خاطر في وقت معين اللي احنا نسميوه برايم تايم معناها بتاتخ معناها المتفرج مش باش يعرف معناها برايم تايم اما فما وقت اللي نجموا نكونوا نسبه المشاهده تكون معناها مرتفعه كي تبدا نسبه المشاهده مرتفعه نحيروا باش نعديو احنا البوبليسيتي خاطر نتاعنا نقولوا دونك خفنا من اللي واحد باش يزابي دونك نجم تختار اون ايميسيون مثلا في شين معينه وتكون الاودينس نتاعها عاليه لكن في الوقت الايميسيون ديك يزابي لك معناها المتفرج يزابي لك ويتفرج لك في ايميسيون واحده اخرى دونك حرنا شويه سليم انا نقول لك بون سي فغي سي اون اوكازيون باش نشكروا معناها الشركات الحره ونشكروا التلفزيات الحره اللي سنة ابدعوا الحقيقه ابدعوا معناها كيما قلت لك المتفرج حار معناها انا هي الشين باش يتفرج فيها في وقت معين تقولي انت اليوم لازم الشركات تعاوننا باش الشركات الحره تعيش ما تنجم تعيش كان بالابداع خاطر ابريتو الشركه هي الحره هي بيد لازم تعيش دونك احنا كيما سيكام كيما حكيت لك معناها ما نجموش نكونوا بارتو ما نجموش نصرفوا فيه معناها on a un budget limité زاد on doit l'optimiser حتى احنا مطلوبين باش نكونوا باش ننجحوا كيما انتم لازمكم تنجحوا اللي نطلب من الشركات الحره التلفزيات الحره بليتو اللي يلزم الابداع تبدا انا نجيك الشركه تجيك راهو الشركه انت لاحظت السنه في تي دبل في تي يظهر لي ما كنتوش معناها كي عملتوا سيتي اول عام ونتصور كان انفستيسمون معناها العام الاولاني ونتصور الحمد لله جاوكم شركات معناها معناها مش يقول لك عاونوكم هما ما جاوكم الا باش يعاونوا رواحهم راهو مش بور فو فيغ معناها اون دون با دي كادو راهو في الحكايه هذه واحنا نعرفوا البيبليسيتي سا كوت شير اوسي دونك انا شو نقول لك رخصوا شويه في الاسواق انتم خلينا نكونوا معاكم معناها مش مده رمضان كهو خاطر احنا تعودنا توا التونسي يتفرج في رمضان علاش يتفرج في التلفزه التونسيه في رمضان معناها التلفزه التونسيه كسوا الوطنيه ولا التلفزه الشركات الحره معناها يلوش الابداع التونسي والابداع التونسي يشدوا يزوكم انتم زاد تكون عندكم ابداع